هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الفيديو سنستعرض كيفية تغيير بطارية جهاز سيرفس برو 4 خطوة بخطوة. تعتبر بطارية سيرفس برو 4 من المكونات الحيوية التي قد تحتاج إلى استبدالها مع مرور الوقت، لذا دعونا نبدأ. أولاً، يجب علينا تشخيص المشكلة. إذا كنت تواجه مشاكل في عمر البطارية مثل انخفاض الأداء أو عدم الشحن بشكل صحيح، فإن ذلك قد يشير إلى ضرورة تغيير البطارية. يمكنك استخدام بعض التطبيقات المجانية المتاحة على الإنترنت لتحديد حالة البطارية. إذا تأكدت من أن البطارية بحاجة إلى استبدال، فإن الخطوة التالية هي الحصول على البطارية البديلة. يمكنك شراء البطارية من المتاجر المحلية أو عبر الإنترنت، لكن تأكد من أنها أصلية ومتوافقة مع جهازك. الآن لنبدأ عملية الاستبدال. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل سيرفس برو 4 تماما قبل البدء. إزالة الغطاء الخلفي. استخدم أداة خاصة أو بطاقة بلاستيكية لفصل الغطاء الخلفي برفق. تأكد من عدم إتلاف أي من المكونات الداخلية. فصل البطارية القديمة. بعد إزالة الغطاء ستجد البطارية. استخدم مفك براغي لفك البراغي التي تثبت البطارية في مكانها. احرص على فصل الوصلات الكهربائية بعناية. تثبيت البطارية الجديدة. قم بتوصيل البطارية الجديدة بنفس الطريقة التي فصلت بها القديمة. تأكد من تثبيتها جيدا. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد الانتهاء من تثبيت البطارية، قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي بإحكام. تشغيل الجهاز. شغل جهاز سيرفس برو 4 للتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل سليم وأن البطارية تشحن بشكل صحيح. إذا كنت غير متأكد من القيام بهذه الخطوات بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل. توفر العديد من الشركات خدمة استلام جهازك، وإجراء الفحص اللازم وتقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاح. هذه الخدمة تضمن لك راحة البال وتوفير الوقت. تتراوح تكاليف تغيير بطارية سيرفس برو 4 بين 50 إلى 150 دولارا حسب مكان الشراء والخدمة المقدمة. تأكد من الحصول على تقدير شامل قبل البدء في الإصلاح. بهذا نكون قد انتهينا من دليل تغيير بطارية سيرفس برو 4. إذا كان لديك أي استفسارات، يرجى ترك تعليق أدنى. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.